احلى متتبعين. صباح نور خويا كمال، صباح الخير. قلت ندير طلة خفيفة ونقول لكم صباح الخير، نهاركم مبروك حتى نتايا، نهاركم كامل مبروك، ان شاء الله راكم بخير. نوصل حفلة ونرجع. شكرا خويا كامل، ربي يخليك، شكرا. ازول ازول يا سيما سوكادي حقنا كثورة ونديني مرحبا يسون. ان شاء الله راكم كامل بخير. واش راكم توجدوا للعيد؟ كل ما راهي توجد والو هذا العام، ما على باليش وعلاش. ni gâteau ni والو، اقسم بالله راني كيفاش يقولوا يديا مربوطين. راني نستنى في تعاليقكم الجميلة، اللي راه في ال balcon please هبطوا، خلوا لي j'aime، خلوا لي تعليق جميل باش هكذا كولا تنطلق. طاش والله العظيم راني نخدم بصح مشاهدات قليله جدا، ما على باليش وعلاش درت كلش. راني صبره. Dommage, je ne sais pas parler arabe يا مدام. شو تسنضيه تقبايل، تهدر على تقبايل، هدر des fois دير les mots le français وهدر استعرفت ونهدر بالعربية على جال المتتبعين، خاطر عندي بزاف متتبعين ما يفهموش القبايلية وفهمنا لا القبايلية، c'est pour ça تهدر استعرفت des fois voilà. خاطر يقني ذي تيماس يقني نهدر لكن غد فهمني الكلية، ايوا كان ال message هذا يفضل الكلية باش هكذا ال message ولا الوصفة ولا الحاجة اللي نقدموها يوصل للجميع ويفهموا واش راني نهدر. تم الحفل مع البصلات. شكرا خويا كمال، ربي يخليك، خليك شوية. شكرا شكرا شكرا، قد ما نشكرك يا قليل، قد ما والله العظيم راك تعاون بزاف. شكرا، ربي يفرحك، ربي يخليك. ان شاء الله. Oui, je comprends, c'est correct. Voilà, ماشي زعما ياك نهضر كان ستقبايل parce que اللي هضر ستقبايل كنت نهضر برك بالقبايليه، mais بصح عندي بزاف متتبعين ما يفهموا والو بالقبايليه. C'est pour ça حتى انايا راني ندير des efforts، راني ندير اخدم على les efforts ايوا كني نهضر ستعرفت parce que حتى انايا ما نعرفش العربية مليح. بصح لازم نرضي كامل المتتبعين. Voilà، ما لازمش نكونوا انانيين نهضروا برك لي فئة والفئة الاخرى تقعد وما تفهم والو. على بها قررت نهضر بالعربية. كاين عندي بزاف انتقادات وعلاش راني نهضر بالعربية puisque انا قبيليه، mais بصح انايا ما عنديش مشكل. نحب العربية، نحب القبيليه، نحب كل اللغات. لازم نوصلوا كيفاش يقولوا ال message للجميع. C'est une richesse de connaître plusieurs langues. Voilà. Voilà، يقرا سنيني انا كوني ديال القبايل نهضر كان القبايل نا نتطاكي وكذا يهضر نستعرف non contraire ما تفهم ما تفهم وكذا نفهم راه اتسوسيض les traditions غتسوسيض اين نخدم نكون القبايل راه نسوسي من بعيد. Voilà. Merci beaucoup, j'adore tes vidéos. كاينين الويزانة في الدولة نديني دولة تيزي وزو باش تعمل فائدة للجميع. Voilà خويا كمال، باش هكذا الجميع يستفاد ويفهموا ويتعلموا اللغة القبائلية كما رانا كما تعلمنا اللغة العربية. صحيح. Voilà، خاطرش كيفاش يقولوا كاين بزاف surtout في الفيسبوك كاين اللي يسبوني، كاين اللي يسبوا والديا كي هدرت بالقبايليه. بصح انا ندير واش نحب، واش اسمو واش يفيد الجميع. Voilà، انا الهدف تاعي نوصل تقاليد وعادات القبائل بعيد. Voilà، بالعربية ب l'anglais بجميع اللغات نحب نوصل عاداتنا وتقاليدنا بعيد، يخرجوا خارج الوطن. وعلاش لا لا كاين bloc ما كاش اللي يسالك باش تهضري. صح والله قناتك وانت حره فيها. اي بصحي والله العظيم خويا كمال يوجعك قلبك اكي قرح بويك ما شغل تحرحر تخدم حوايج ملاح ومن بعد تلقى انتقادات وتلقى حتى واسمو السب والشتم. هذيك حوايج ماشي تاعنا، ماشي ملاح، والعنصريه ماشي مليحة. Voilà، اللي ما عجبوش الحال bloque. الله غير صح، la prochaine fois bloque. Voilà، خاطرش حنايا نحبو نجيبو حوايج من الخارج. Par exemple الاكلات التركية غزت الجزائر، تدخلي restaurant تجيب لي تاكوس تركي، بانيني واسمو كامل. وعلاش ما نوسعوش الماكلة تاعنا وتقاليدنا و كيفاش يقولوا يمشيو باش هكذا الجميع يتعرف عليهم ويطبقوا الوصفات. ان شاء الله يا ربي يعجبوهم. des recettes traditionnelles top du top، الله يبارك. شكرا صحيح طاس. d'ailleurs كيني تحمي غطاس les recettes traditionnelles زري غير شيمي غيني انا ناكل la pâte. كولا تحب العجين، تحب تلعب ب la pâte، نلقى روحي فيها بزاف. رفعت البث نص ساعة، انتي قلتي مانيش راح نطول، كي ينزل تقدري تسكري بعد. شكرا خويا كمال، شكرا شكرا، ربي يخليك، ربي يجازيك، ربي يرفع من شانك، ربي يمدلك كامل واش تتمنى، خاطرش عاونتني وتعاون عباد واحد اخرين، ربي يخليك. قد ما نقول عليك قليل، خاطر انت فحل وصاحب كلمة. voilà شكرا. السلام عليكم. ازول فلاون ولت ما مش تلي ça va الحمد لله، ça va ça va، ان شاء الله كون وياك ça va. كولا ما حتى فك les commentaires يشبحن، كي نلقى تشجيعات، كي نلقى تعاليق جميلة نفرح ونحب نخدم. voilà كولا للقدام ما نوليش اللور، تراسيت طريقي وان شاء الله يا ربي يوفقني ويوصلني لواش راني متمنيه. امين يا رب العالمين، امين. نفهم القبائليه مليح، et justement خاطرش القبايل يفهموا العربية ويفهموا الفرنسية، يفهموا même l'anglais، على بها راني نهضر بزاف بالعربية، خاطرش كاين متتبعين ما يفهموش القبايليه، c'est pour ça راني نخلط ما بيناتهم. اصلي قبيليه برك، نسكن في الجزائر العاصمة. مرحبا بك يا ماينم. donc كي دنيا هكا هضر ستعرفت pour كني دنيا بيتا زوارة وكني يتفهمني الكلية وقال لي تابان، خاطر ماشي حاجة سي الجزائر يتتابع، ماشي غير من الجزائر، يتبعوني même من خارج الوطن، على بها راني نهضر بزوج لغات ولا بزوج لهجات ولا كيفاش يقولوا. voilà قولوا لي واش راكم توجدوا للعيد؟ اقسم بالله هذا العام كولا كيفاش يقولوا ما وجدت والو. بالك اليوم ندير ال courage ونحي الطاقة السلبية باش نوجد حاجة، خاطرش والله العظيم راني مبلوكيه كيما يقولوا، ما على باليش وعلاش. ان شاء الله اليوم ندير ال courage. السفنج نديرو mais بصح الحلويات ما درت والو، وتخدم غير شمه حاشا انا خاطر الخفاف يق يق ليا نقص لي اني غنوت programmer غير شمه. voilà انا عام عمام القاضي bon courage. والله عمام القاضي سينما لويزا ني غاز ديما مشي خاطر كي jamais سبارتيت ني غاز ديما امشي تسباين. ان شاء الله ان شاء الله يا ربي كي تولي من الحج ان شاء الله يا ربي يولوا بخير هي وخويا ادو غاينا ان شاء الله بخير. ني غاس ما روح عصاخه منها راهي توجد راك ديما parce que انت في كسنانه السب انت في خدي سباين زيك بغي غداوي la recette ني تاع زمان la recette نزيك صافي. ان شاء الله يا ربي كي تولي ما من الحج نوجدو معاها ان شاء الله ان شاء الله يا ربي يولوا بخير هي وخويا العزيز. حنايا عاداتنا زمان في القبايل، نكنيس القبايل زيك نسبايا les gâteaux قالت لي تمقرات العيد الكبير ما نطيبوش les gâteaux، نطيبو الخفاف. كاين اللي يطيبوا المطلوع خاطرش الخبز يكون ناقص، هذا ما كان خاطرش يقولوا العيد الكبير تاع اللحم ماشي تاع الحلويات و على بها هذا العام على باليش وعلاش ما دارتش. même هذه العادة بدات تنقص. عيد الكبير كاين بزاف ما طيبوش ال gâteau. ان شاء الله تشوفوني مع وصفه تاع وصفات اخرى ان شاء الله. كاين بزاف وصفات تقليدية قبائليه مازال ما طيبتهمش معاكم، ان شاء الله نوجدها معاكم. وكون وين في دوك لي يعني les recettes تبغى les recettes بالك كذي وكتي داري غادي دهنيو اني ثيد نكحتي دمكتي كون وين او انت تسوجدها ان شاء الله. ان شاء الله bien sûr ان شاء الله. ان شاء الله ونداويو كلي ماشي حاجة نسبويو même حاجة les traditions غا كل قبايل ادنو غايوك غرفت ان شاء الله نغايوك على الاصل ان شاء الله نوليو الاصل، خاطرش كاين حوايج بزاف كيفاش يقولوا تغبروا، طلع عليهم الغبار، لازم نفضوا عليهم الغبار، نكسر غبار واحد نسايس وفلا ونطلعهم من الفوق، خاطرش كيما قلت في ال live تاع اللي فات، ما ولينا عرب ما ولينا قبايل مخلطين، ما ولينا فرنسيين كل شيء كل حاجة فينا دينا من كل حاجة شوية، رانا مخلطين. الاصل تاعنا ولا الاصول تاعنا بداو كيفاش يقولوا بداو كيفاش العادات تاعنا بداو يروحوا، لازم يولوا، خاطر عندنا عادات والله العظيم مليحة بزاف، surtout هذا الجيل تاع ال portable والله العظيم لازم نخلي لهم شوية من العادات تاعنا، sinon ما يعرفوش حتى اصولهم، واش منهم اصولهم ما يعرفوش. portable les jeux هذا ما كان Free Fire، حتى البنات ولاو يلعبوا في Free Fire PUBG وسمو هذاك، الدنيا راهي مخلطه. c'est pour ça لازم نوليو شوية للاصل، كيما يقولوا العودة الى الاصل فضيلة. voilà surtout البنادم في هذا العطلة اللي عنده بنات surtout ي profiter في العطلة، كي شغل يبداو بيهم بالعطله، يعلموهم غير بشوية، يدخلوهم الكوزينة يعلموهم كيفاش يطيبوا، يعلموهم خاطرش والله العظيم لو كان تستمر كيفاش يقولوا الحالة هكذا، البنات تاع درك ما يدخلوش الكوزينة، كلش يشريوه من برا، ياكلوا غير الماكلة تاع برا، ما يعرفوش حتى يمسكوا السكين. كاين بنات كاين، ما نقولوش كامل، mais بصح الاغلبية ما يدخلوش الكوزينة والله العظيم، ياكلوا الطبسي لا ياكلوا فيه ما ينحوه من الطبلة. وعلاش هذا التقلاش والظفار؟ والله العظيم الدعوة راهي مخلطه. c'est pour ça لازم في العطلة هذيك نبداو نعلموا بناتنا، ندخلوهم شوية الكوزينة au moins يعرفوا يديروا شوية باش هكذا يسلكوا رواحتيهم، يلقاوها العقوبة شغل تاع الدنيا. خاطر طانيت ما تكشم داك تكوزيت نيتي مزيت شغل مشادين هي انا ما تسفرت الحاجة ما تسفرت الحاجة افرحت كي خرجوا الماكلة تاعهم بنينه وانتي تشجعيهم هكذاك. كيفاش يقولوا، سمحوا لي على العربية، غدوه من ذاك تلقايها وحدها دخلت الكوزينة وحدها بدات. يعني هكذا ندير مع بنتي بالتشجيعات، اقسم بالله راهي تدير في حوايج خير مني. كيفاش نقولها روحي طيبي حاجة ونخليها نبدلها كامل واش تسحق، تقول لي كيفاش نطيبها، نقولها والله العظيم بالكلام ما نوقف عند راسها ما والو، والله العظيم تخرج الماكلة تاعها بنينه، des fois تخرج خير من الماكلة تاعي، خاطرش عطيتها ثقة وعطيتها كامل. ما نقولهاش ما تديريش هكذا ما تديري سقر غير كل خدمة لا كاروت غير فلس ازد سرسا لي زانكري ادفع سيت كوزيت اما سلاح عاد القوت. اقسم بالله هاد des fois في الماكلة عيد سبايا. c'est pour ça يقص نتفكم شوية confiance. اوا واي والله هضره مع ولادكم، الهضرة الهضرة الهضرة، خاطرش الدراري تاع درك اقسم بالله الا ما وقفتيش عند راسهم يضيعوا. رانا شايفينهم كيفاش يتكلموا كيفاش يرجعوا الكلام، امشي تتسرنا هواي les parents امشي ولا قريب يضربوا والديهم الا ما شرا لهم ما شراو لهمش حاجة يبداو يعيطوا يكسروا الدنيا. بصح كي يا ما تنتصروا ضواي، ما كي تقولي لهم ما عنديش لازم هكذا لازم تخدم تجيب دراهم كي تكبر هكذاك، اقسم بالله يوليو يسمعوا الكلام و سميتو وزت قنان زت قنان زوين اللان خاطر ما هي سقسمي مش تحت تمدي تمدي لهم المصروف اللي يديهم يصرفوا كيما يبغاو. كي يكبروا يطلبوا كثر اضريفن كثر، ومن بعد سينا ما تقدريش تحبسيهم، ومن بعد يقع الفأس في راسك نقارن. تبكي تصيحي تنوحي والله العظيم ما يرجعش للطريق. mais بصح كي انا كيفاش ندير، ماشي زعما راني نزوخ ولا، انا عندي كل واحد عندي 3 ولاد، عندي بنت وزوج دراري، كل واحد عنده شحيحة. اقسم بالله من اللي درت لهم شحيحة راهم اللي عندهم صرف يحطوا تماك ما يصرفوش. كل واحد عنده في projet في راسو واش يشري. كي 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 تملا هذيك الشحيحه اقسم بالله نحلها قدام عينيكم، خاطرش كي يشرو حاجة بمصروفهم يفرحوا. هكذا نعلموهم يتجمعوا، نعلموهم اصلا نحفظ الجمالي صورديا، اصلا نحفظ la responsabilité. voilà كلامك صح، كلامك صحيح. تربيه صعيبة والله العظيم، صعيبة بالبزاف، صعيبة صعيبة. انا عندي 5 ذكور وبنت واحدة، ربي يخليهم لك ان شاء الله، ربي يخرجوا من الصالحين ان شاء الله. والله العظيم تربيه صعيبة صعيبة. انا نشوفوا فيهم كيفاش يرجعوا لك. امشي تترنا وي les parents امشي او دا portable بابا سنو يسال ما عندوش حتى صباط، وهما مدلين نشري ايفون ومدلين نشري هذا اللي تخرج الماركة لازم يشروها. لازم نعلموهم القناعة، الاستقنان يقاس استقنان سكو سمي مشطوحيتي وكان ما مغورن ادفغن déjà نيثني حرشن وكان دي تفان حرشن. ان شاء الله خلت اختي تعيشي. voilà يانا الدراري يتعاندوا ما بيناتهم، هذا شرا لاكوست، هذا لازم نشري وسمو هذاك الماركات اللي خارجين، والوالدين الله غالب المعيشة غالية، على بيها لازم نكثروا الهضرة مع ولادنا، نعلموهم القناعة كما قلت. خاطر كنا تانوض غارسون وتحبس ضراثي غير ما تستعفيش كل يوم في الحانوت، حانوت مورا حانوت، وكلش غالي. و رانا شايفين والله العظيم كي نخرجوا نشرو لهم باغ في العيد ولا والله العظيم نفلسوا كيف كيما يقولوا كلش c'est pour ça لازم نمشيو نفكروا قبل ما نديرو اي خطوة. ما لازمش الدراري هما اللي يتحكموا في والديهم، لازم دائما يخافوا كاش واحد من والديهم، هكذا لازم تكون هي الهيبة، surtout الاب. كي انا كي نقول لهم، نقول حاجة زعما يديروا حاجة، نقول لباباكم اقسم بالله يرجفوا، parce que درت له هبه ملي كانوا صغار، يديروا حاجة صغيرة كي يدخل نقولوا هذا دار هذا، هذا دار هكذا، ومن بعد ولا ماشي يخافوا منه، يهيبوه تهيفينت ثلاثيني غا ديك الشي ما كاكاسيني غا خدمنا كخدمنا كل يوم ندايفر، يا انا مقريثه كل يوم ندايفر، parce que مازال ماشي يخافوا منهم، بصح هذيك الهبة خاطر الا ما خافوش والديهم يديروا رايهم، اخذ من الراي نسن. voilà قولوا لي اذا هذا المنطق صحيح ولا انا راني غلطه. voilà حبيت تعليقاتكم، حبيت نشوف الى انا كيفاش نربي، راني غلطه ولا normal. ما على باليش وعلاش ما كاش تعليقات. ان شاء الله تكتبوا لي شوية باش هكذا ال live يتمشى ونلقى واش نهضر، خاطر راني نهضر وحدي. على باليش وعلاش les commentaires ما كاش الصباح. الكرزون. صباح النور من طرف كمال، شكرا، مرحبا بك، مرحبا مرحبا بكل من جاء. المتتبعين الجدد مرحبا بكم عند كولا ياسيا منوان. كولا اهلا حبيبتي، شكرا، مرحبا بك. مرحبا بك. ولا ما على باليش الى رجل ولا امرأة، المهم مرحبا، اهلا. انا زين وصوت متعودة. OK زين، وشفيت عليك، مرحبا بك. خاطرش بدلت الاسم. حياة راهي غايبة هاد الايامات، ما كاش كامل الحس تاعها. ان شاء الله راهي بخير هي وسوسو، ان شاء الله راهم كامل بخير. طاح التليفون. حياة راها تنشر وتمسح. إيه صح تنشر وراهي توجد، قالت لي راني نوجد باش تجي هنايا تجي للجزائر. ان شاء الله توصل بخير وتلقى عائلتها كامل بخير ان شاء الله. حياة حياة روعة. بالك راهي تجوز حابة تجوز العيد في هنايا مع la famille تاعها. ان شاء الله عيد مبارك. حياة انسانه ما في مثلها والله، حياة حنونه وكيفاش يقول، ما نعرفهاش من بكري، بصح المدة اللي تعرفت عليها والله العظيم انسانه رائعة، عاونتني بزاف، عاونتني، مدلتني نصائح، مدلت يدك كيفاش واش نديرو واش ما نديرش. هي وسوسو الثاني خويا كمال عاونوني كامل والله العظيم. كاين عباد كي دخلت هنايا لليويو كيفاش يقولوا، تعرفت عليهم هنايا، ناس ما شاء الله، ناس كيفاش يقولوا دارهم ربي في طريقي باش يعاونوني. لا مازالها في لندن. ايه قالت لي راني نوجد. انا نعرف نعمل الاخت والصديقه صح والله العظيم. انا مده قليله تقدر تقول شهرين ثلاث هكا، 3 شهور ولا زوج ملي عرفتها، سقميت السنة. اقسم بالله عاونتني بلا مقابل، بلا ما تعرفني حتى شكلي ما تعرفوش، وعاونتني. نقولها ربي ربي يعطيك على حساب قلبك ان شاء الله. كما لا توجد كلمة تصفه صح. حتى خويا كمال، ما نقدرش نقول كمال وحده، خويا كمال عاوني، هو تاني ما يعرفنيش، يدخل عندي يعاونني، يدخل كيما يقولوا كيما الشرطي المخفي، يدخل ويخرج، يعاون كولا ويخرج. نقولوا يا ربي في هاد العواشر ونكتب مرابط مرابطه. نقول لك يا خويا كمال ربي يجازيك، ربي يطلع من شانك، ربي يخليك ان شاء الله، ربي يخليكم كامل كامل، ربي يعطيكم كامل على حساب قلوبكم. اللي يعاون ماشي غير انايا، اللي يمد حاجة وتحتسب له صدقه ان شاء الله. خاطرش كاين الناس حابين يسترزقوا، حابين يخدموا ويخدموا من قلوبهم، لازم نعاونوهم. كمال يعاون كامل الناس صح. والله العظيم شفتو كيفاش يعاون كي ندخل لللايفات تاعو، قلبي يحبس. يعاون كامل الناس، يحب الخير، ان شاء الله يكثر مثالو ان شاء الله. خاطرش قلال عباد كيما كيما هكا كيما خويا كمال، قلال. كاين اللي profiter، كاين بصح هو يخدم بقلبه بنيته، ربي ربي يخليه ان شاء الله. كما يقولوا الدنيا مازالها بخير، tellement كاين مازال كاين عباد كيما هكذاك، نقولوا الدنيا مازالها بخير. خاطرش كي نسمعوا حوايج نخلعوا، بصح كي يحطنا ربي ناس عباد في طريقنا يحلوا لنا الطريق ولا يمدوا لنا نصائح، ولا كي نمدوا سؤال نحط سؤال يجاوب، نقول له ربي يجازيك في ميزان حسناتك يا خويا كامل. نقول لكم كامل شكرا، خاطرش كاين عندي متتبعين اوفياء ما يخلونيش بالكلمة الطيبة، بالتشجيعات، بال partage، باللايكات. نقول لكم كامل شكرا. انا وندينا وقت اللي ميرطون قرات وقال يتساوى الكل، وقال لا نكذب فيري parce que لا نكرا ديما ذفيري juste تسرسا la vidéo ادفع les commentaires كيف خدم لي les partages تاوى النية. ان شاء الله هذه العواشر راه كيوني في ربي وكل حسب كل يوم كل يوم يبغى يوم ان شاء الله. donc نقول لكم كامل اللي يعاون شكرا، كامل اللي يدير الخير ربي يخليه، ربي كيفاش يقول يوجهنا كيفاش باش نديرو غير الحوايج الملاح. نخدم كان اين يهان اين ندير ثني ذفير والو وين غير الحاجة نديري ونسمحها ساره لا ربي كاين ربي. واللي يدير الخير ربي يجازيه، ما نستناوش حتى مقابل من اي عبد. كمال يستاهل اسم امبراطور يويو بدون منازع والله. سمحوا لي العربية راني نقوقو كما تقول سوسو، نتوقوق ما نلقاش الكلمات باش نعبر مليح بالعربية. صح امبراطور، امبراطور ما كاش اللي يديها له، خاطرش يعاون بزاف، يعاون بزاف. يخمم يانا ونديني جار ما يقولش كلام هكذاك، ينفذ. voilà ان شاء الله يا ربي وصلت الكلمة صح. ينفذ الوعد تاعو، يقول لك ويتبعك حتى توصل. voilà هذا هو خويا كمال. نقول لكم خاطر راني نتوقوق بالعربية ونقول لكم صحة عيدكم، نقول لكم ربي يخليكم، ربي يجازيكم، ربي يحفظكم، كل عام وانتم بخير، كل عيد يلقاكم بخير ان شاء الله، تعيدوا وتزيدوا. ربي يخلي لكم عائلتكم، يخلي لكم كل احبابكم. هذا كنقول لكم خليتكم في امان الله، الى live اخر ان شاء الله ولا فيديو اخر ان شاء الله. او نديني صحة العيد نوان العواشري مربوحنا ان شاء الله، يكونوا وين واش اللي نوان كل مرة. ونديني ان شاء الله وين يخدم الخيرات ياف، وين يخدم الهمه ياف، نكون نخدم كان ينيهان نطرحو كان سينيهان. نطقي راه في والو غير ندير اللي بغى يدير الشر يديرو، حنايا للخير للقدام. خلي نجاكم دي لامان دي تلويث ارتكلتني ان شاء الله. bye bye.